إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة كيف تعمل. إذا اليوم سنبدأ سلسلة جديدة من دروس. اليوم إن شاء الله سنبدأ سلسلة من دروس باوربوينت. إن شاء الله غادي نديرو باوربوينت بوغ لي زيكسبير. دونك عندنا في هذه السلسلة تقريبا واحد 10 ولا 11 ديال الدروس. اذا غادي نحاولوا نحيطوا بجميع الاشياء. ما تتعرفوا الباوربوينت هو واحد اللوجيسيال باش نديروا لي بريزونطاسيون، يعني بريزونطاسيون سواء الناس اللي تيبغيو يديروا بريزونطاسيون في الدومين بروفيسيونيل، سواء في الدومين ديال لي زيتود. يعني ما يمكنش شي واحد ما يقوليش ما خدمش بالباوربوينت، سورتو الناس اللي عندهم نيفو باغ اكزومبل سوبيريور. دونك بالنسبه لنا اليوم غادي نهضروا على واحد المساله مهمه، هي الا بغينا نكرييو ان موديل دو ديسبوزيسيون، ولا بغينا نقولوا مثلا دو موديل دو ديابوزيتيف. دونك موديل ديابوزيتيف تنكرييوه à travers ce qu'on appelle un masque. Donc masque دي ديابوزيتيف. دونك بالنسبه لنا في لو كا ديالنا ملي تنفتحوا الباوربوينت تيجينا هاد التيف هادي باغ ديفو. وهاد لاتيف كيفاش تجينا باغ ديفو؟ علاش؟ لان حنا ملي تنديروا لانسيرسيون، الا لاحظتوا هنايا، ولا تنديروا نوفيل ديسبوزيتيف، ما تناخذوش اون كونسيديراسيون لي زوتر تيب دو ديسبوزيتيف. يعني لا ديسبوزيتيف باغ ديفو هي لا ديسبوزيتيف اللي فيها ان كونتوني وفيها ان تيتر. دونك الا بغينا باغ اكزومبل نكريو ان موديل ديالنا، باغ اكزومبل هذا الموديل شنو غيكون فيه؟ يكون فيه مثلا ان تيتر باغ اكزومبل، ويكون عندنا ان شون باش نكتبوا الكونتوني، ويكون عندنا واحد لو شون فيه ايماج، ويكون عندنا لتحت باغ اكزومبل واحد لو نون ديال لو بريزونطاتور ولا سولوي كي فا بريزونتي هذا، ولا تنسميوه لانيماتور. دونك باش نكريو ان ماسك ديابوزيتيف، دونك غادي نمشيو الافيشاج، وغنمشيو ماسك دي ديسبوزيتيف. دونك ها هي. دونك لي ماسك عندنا هادو هما لي ماسك اللي كاينين. دونك الا بغيت نكري انا واحد لو ماسك، دونك ممكن غادي ندير انسيري اون ديسبوزيسيون. دونك بحال هكا. دونك تيعطيني باغ ديفو هذه فيها لو تيتر، وهنا البي ديال ديسبوزيتيف. دونك كيفاش غادي نديروها؟ غادي نجيو اول شيء غادي نخدمو مثلا، غنخليو لو تيتر، وغادي نجيو غادي نديكوشيو بعدا هاد البي دو باج باش ما تبقاش تبان لنا، يعني ما عندنا ما نديرو بها. وغادي نخدمو بهاد لونغلي اللي كاين هنا اللي سميتو انسيري ان اسباس ريزيرفي. دونك هنا عندي بليزيور تيب ديال لي زوبجي اللي ممكن انسيريهم في الديابوزيتيف ديالي. دونك اول حاجه مثلا ممكن انسيري ان تكست. دونك هاد التكست باغ اكزومبل غنديروه هنا لتحت كما قلت لكم، غادي نسميه لانيماتور. دونك غنجي لهنا غادي نمسح هادشي اللي عطيني هاد الباوربوينت. دونك غادي نكتب فيه انيماتور، دونك باش يكون لو نو. نحاول نكبر هادي شويه هكا، ونحاول نحيد نمشي لاكوي نحيد لي بوس. دونك غادي ندير اوكان ونصغر هادي ديالي شويه باغ اكزومبل. دونك هنا في لو تيتر نحاول نديرو اون غرا، ونديرو مثلا سوليني باغ اكزومبل. والانيماتور ديالي غادي نالينيه ادغوات، مثلا نحطو هنايا ونبدلو اللون باغ اكزومبل، ممكن ندير له احمر باغ اكزومبل و اون غرا مثلا. دونك هادي من جهه اخرى غادي انسيري، غنمشي الماسك دي ديابوزيتيف، وغادي ندير انسيري ان اسباس ريزيرفي. دونك غادي نانسيري واحد ليماج باغ اكزومبل. بغيت هاد ليماج تبان عندي هنا مثلا،
في هاد لابارتي هادي، وبغيت باغ اكزومبل نانسيري واحد لو تكست هنا. مثلا هاد لو تكست غادي ندير له بحال هكا. دونك ها لو تكست وها ليماج. نحاول نصغر شويه ليماج ديالي حتى لهنا، مثلا قد هكا، ونجيب لو تكست ديالي بحال هكا، ونحاول الا بغيت نبدل لو ستيل ديال الكتابه ممكن نبدلو. مثلا ندير تايم دونك تايم نيو رومان كهادي. ولا بدلت هنا من الاحسن نبدل في كلشي باش يكون عندي ان سول ستيل، ما نبقاش ندير كل حاجه بالستيل، هادي راه ما خداماش. دونك من الاحسن ندير ان سول ستيل في الديابوزيتيف. دونك ندير حتى هنا تايم نيو رومان دونك بحال هكا. دونك بحال هذا ممكن غادي نردوه حنا، هذا هو لو ماسك اللي عندنا. دونك كيفاش غادي نردوه؟ غادي نجيو لهذا الماسك هذا وغادي نديرو ليه غونومي. دونك هذا باغ ديفو تيعطينا ديسبوزيسيون بيرسوناليزي. دونك ديسبوزيسيون بيرسوناليزي غادي نخليوها ونقولو ديسبوزيسيون تكست ولا image texte image et animateur. دونك نديرو غونومي ونديزاكتيفيو لو مود ماسك ديالنا. دونك نحاولوا نسجلو دائما، خصنا نخدموا بهذه، نبقاو ديما نسجلو هاد الا كنا باغيين مثلا نصاوبوا واحد الديسبوزيتيف ولا ديابوزيتيف. دونك غادي نديرو هنايا بيرو ونسجلوها. مثلا غادي نديرو موديل باغ اكزومبل. دونك ها حنا سجلناه. دونك الا بغينا نجبدو هاد الموديل ديالنا كيفاش غادي نديرو؟ دونك ما علينا غير نمشيو لهاد نوفيل ديابوزيتيف ونكليكيو عليها وغادي نجيو نقلبوا على الموديل اللي عندنا. دونك ها هو عطينا ديسبوزيسيون تكست ايماج اي انيماتور. دونك غنكليكيو عليها هكا، ها هو جابها لنا هنايا. دونك بلا ما نبقى نعد براسي اشاك فوا. ومن بعد الا بغيت ناجوتيه هذه ما عليا الا ندير لها اونطري. دونك ها هي تتبقى تجيني اشاك فوا ونخدم بهذا الموديل هذا اللي عندي هنايا. دونك لانيماتور راه ممكن نبدل هنايا، نكتب السميه ديالي وهنايا نكتب الكونتوني ديالي ولو تيتر ديالي هنا، وهنايا نكليكي على هاد ليكون باش ناجوتي الا كانوا عندي دي زيماج بغيت ندير لهم لاجو. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، وشكرا جزيلا على المتابعه.